Bonsoir. أنا 19432. هون ما في كبير. طارق، welcome back. Surprise ايه؟ مجدو، مريم، شو بك؟ حلم. ما معقول بدك تحط هامو بالقلب ندعس عليه نكسر لها ضلوعها مثلا؟ مين هامو؟ ما اشتقت لي؟ انت شو قادر تعمل؟ انت شو قادر تعمل لي؟ طارق، enchanté. أنا أكلت 11 سنة حبس وكنت مركز كتير منيح إني ما دندلك معي. ما تنسي إني أنا شريكي. ما تكون فكرنا عم بعطيك مصاري لتروح تصرفهم على المسطولة. كلمتين بو بي. بس أنا ماني شايفة زبال قدك. ولا أنا. بس في شي جواتي باين لي إنه القصة بعد ما خلصت. يعني رح تفل؟ أكيد شي يوم رح فل. أمتين؟ بعد قد إيه؟ شي يوم، بس مش اليوم.